موقع فضيلة الشيخ عبد الباسط عبد الصمد يقدم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. سبحانه وتعالى جل شانه. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لا يرضى عنك. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. الله يفتح عليك يا شيخ عبد الباسط، الله يكرمك. أصحاب الجنة هم الفائزون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. الله يفتح عليك يا شيخ عبد الباسط، الله يكرمك. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
يا رب. هو الله لا إله إلا هو. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله يفتح عليك، الله يكرمك. وحده لا إله إلا الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. سبحان الله. الله يزيدك من باب الله. الله يفتح عليك يا شيخ عبد الواسع، الله يكرمك في الدنيا وفي الآخرة. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله يزيدك في نعم الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. الله يفتح عليك، الله يكرمك في الدنيا وفي الآخرة. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. نعم الله يزيدك في فضله. هو الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. الله أكبر. لا إله إلا الله. سبحان الله. صلوا على حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الله يزيدك من نعم الله على صلاة النبي. على صلاة النبي سبحانه وتعالى. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله يفتح عليك يا شيخ عبد الواسع، الله يكرمك. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. الله يزيدك في فضله. الله يفتح عليك يا محمد. رحمه الله. لا إله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب
الله يكرمك في الدنيا وفي الآخرة يا رب العالمين. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. لا اله الا الله. الله اكبر. الله اكبر. الله يزيدك من علم الله. الله يكرمك. صلوا على حضرة النبي. لا اله الا الله. الله يعينك يا الله. هو الله الله. اللهم اعزك في الدنيا وفي الآخرة. نعم نعم هو الله. الله يزيدك من فضله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. الله اكبر. لا اله الا الله. الله يفتح عليك يا شيخ عبد الناصر. اللهم اعزك في الدنيا وفي الآخرة. صلوا على حضرة النبي. الله يزيدك من علم الله. الله يجعلك سخرا للإسلام يا رب العالمين. الله يطول لنا عمرك. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور. لا اله الا الله. الله يزيدك من علم الله. اللهم احسن ختامك يا رب العالمين. الله يزيدك من فضلك. ربنا يزيدك. الله أكبر. لا اله الا الله. لا اله الا الله. الله يزيدك. هو الله رسول لا اله الا الله. هو الله الذي لا إله إلا هو. الله اكبر. اللهم ارضى عنك يا رب العالمين. الله يفتح عليك يا شيخ عبد الناصر. لا اله الا هو. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور. سبحان الله. الله يكرمك. الله يفتح عليك يا شيخ عبد الناصر. سبحانه وتعالى. صلوا على حضرة النبي. الله يزيدك من علم اللهم الله. اختمنا بالإسلام يا رب العالمين. يديك الصحة. له الأسماء الحسنى. سبحانه وتعالى. جل قدرته وجل عظمته. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحانه وتعالى.
قال لك أمام الله. بسم الله الرحمن الرحيم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الله يزيدك من فضلك. الله يفتح عليك يا شيخ عبد الناصر. الله يكرمك. صلى على حضرة النبي. الله يزيدك من نعيم الله. اللهم اكرمك في الدنيا وفي الآخرة. طول لنا عمرك يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم يا أرحم الراحمين ارحم عبادك يا رب العالمين. اللهم ارحمك يا شيخ عبد الناصر في الدنيا وفي الآخرة. الله يزيدك من فضله. اللهم اختم لك بالإيمان يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحاقة. الله أكبر. لا إله إلا الله. صلاة النبي. الله يزيدك من نعيم الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحاقة. الله يزيدك من فضله. اللهم احسن ختامك يا رب. ما الحاقة. الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم اصلح الحديث في الآخرة. الله يزيدك. الله يزيدك من يا فضله. صلاة النبي. اللهم اكرمك في الدنيا وفي الآخرة يا رب العالمين. الله يزيدك من نعيم الله. اللهم آمين. الله يقوي إيمانك. عليه الصلاة والسلام. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. لا إله إلا الله. قال لك ما الله. سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام
يا شيخ عبد الباسط، الله يزيدك من فضله. اللهم استرها معك في الدنيا وفي الاخره، واجعلك من اهل الجنه يا رب العالمين. فهل ترى لهم من باقية فهل ترى لهم من باقية فهل ترى لهم من باقية. الله يزيدك، الله يزيدك يا رب العالمين. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. لا اله الا الله، جل جلاله الله. الله يفتح عليك يا شيخ عبد الباسط. اللهم عزك في الدنيا وفي الاخره. عليه الصلاه والسلام. نعم يا سيدي، نعم. الله يزيدك من فضلك ويطول لنا عمرك. اللهم انصرك في الدنيا وفي الآخرة يا رب العالمين، ويكفيك شر المرض يا رب العالمين، ويحسن ختامك. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال. الله يفتح عليك يا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم اكرمك في الدنيا والآخرة. والله لا إله إلا الله. وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة. الله أكبر، لا إله إلا الله. وانشقت السماء فهي يومئذ واهية. الله يكرمك، الله يسعدك في الدنيا والآخرة. والملك على ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون يومئذ تعرضون لا تخفى
يكرمك، الله يزيدك من فضله. إني ظننت أني ملاق حسابيه. نعم حقا. فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. لا اله الا الله. يزيدك من نعيم الله. الله يكرمك. الله على حضرة النبي عليه الصلاة والسلام. ويزيدك من نعيم الله. الله يزيدك. اللهم نجحك في الدنيا والآخرة، جعلك من المقربين. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. نعم حقا. إني ظننت أني ملاق حسابيه. فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. الله يفتح عليك يا شيخ عبد الباسط. الله يزيدك من نعيم الله. الله يزيدك من فضلك. اللهم اختمنا بالإيمان يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. أكبر. اللهم اجعلك منهم يا رب العالمين ويزيدك من فضلك. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. أكبر. الله أكبر. الله يفتح عليك يا شيخ عبد الباسط. الله يكرمك ويكرمك. اللهم بارك لنا وعلى رب العالمين ويزيدك من فضلك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. نعم يا سيدي نعم. اللهم انصرنا وارض عنا. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون
الله يزيدك من فضلك. اللهم اكرمك في الدنيا وفي الاخره. اللهم اعزك للاسلام وعز الاسلام بك. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا الله يزيدك من فضلك. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. الله يفتح عليك يا شيخ عبد الباسط. الله يكرمك. صلى على حضرة النبي عليه الصلاه والسلام. الله يزيدك من عينك. الله يزيدك يا محمد. الله يكرمك. يا صلاة رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. اللهم ارضى عنك يا شيخ عبد الباسط. اللهم اكرمك في الدنيا وفي الاخره. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. هو ارحم الراحمين. جلت قدرته وجلت عظمتها. هو الله. لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون. الله اكبر. سبحانه وتعالى. الله يفتح عليك يا شيخ عبد الباسط. الله يكرمك. والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. الله يزيدك من فضلك. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه الله يكرمك. الله يزيدك من فضلك. لا إله إلا الله. ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ارحم الراحمين يا رب. اللهم ارحمنا برحمتك. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار
الله يزيدك من فضله. الله الصحة والعافية يا رب العالمين. صلى على حضرة النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سيدي. الله يكرمك. بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله يفتح عليك يا شيخ عبد القاسم. الله يكرمك. الله يزيدك من فضله. اللهم انصرك في الدنيا وفي الآخرة يا رب العالمين. اللهم تعالى بنا يا رب الراحمين يا رب العالمين. وإذا الصحف نشرت وإذا الصحف نشرت صلاة الله. لا إله إلا الله. وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجحيم سعرت ارحمنا برحمتك يا رب. وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. الله يفتح عليك يا شيخ عبد القاسم. الله يجعلك من أهل الجنة. ولا شرك. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. الله أكبر. صلى على حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الله يزيدك يا شيخ عبد القاسم. الله يكرمك. الله يزيدك من فضله. الله يكرمك من فضله. وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. الله أكبر. الله يفتح عليك. الله يكرمك. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. الله أكبر. الله يفتح عليك يا شيخ عبد القاسم. الله يزيدك من عز في الدنيا. الدنيا وفي الآخرة. اللهم احسن ختامك يا رب العالمين. اللهم قوي عليه الصلاة والسلام. ذي قوة عند
ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. نعم، عليه الصلاة والسلام. وما صاحبكم بمجنون. لا إله إلا الله، عليه الصلاة والسلام. ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين. الله يفتح عليك يا شيخ. ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين. ما شاء الله سيدنا، ما شاء الله. الله يزيدك من فضله. ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين. ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين. الله يفتح عليك يا شيخ عبد الباسط. الله يزيدك من فضله. يزيدك من نعيم الله. الله يديك الصحة والعافية. ما شاء الله. طول لنا عمرك. وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون. لا حول ولا قوة إلا بالله. إن هو إلا ذكر للعالمين. الله يفتح عليك يا شيخ عبد الباسط. الله يزيدك. لمن شاء منكم أن يستقيم. الله يزيدك. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. سبحانه وتعالى جلت قدرته وجلت عظمته هو الله. الله يفتح عليك يا شيخ عبد الباسط. اللهم اكرمك في الدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله يفتح عليك يا شيخ عبد الباسط. الله يزيدك. اللهم اكرمك في الدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على حضرة النبي صلى الله عليه عليه الصلاة والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من
صلى على حضرة الله النبي. يزيدك من فضله. الله يزيدك من الله نعيم يطول الله. لنا عمرك. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. الله أكبر. الله يكرمك. الله يزيدك. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. الله يفتح عليك يا شيخ عبد الباسط. الله يكرمك ويجزاك في الآخرة. صلى الله عليه وسلم. سبحانه وتعالى. صلى على حضرة النبي. الله يزيدك من نعيم الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. الله أكبر. لا إله إلا الله. صلى على حضرة النبي. عليه الصلاة والسلام. الله يزيدك من نعيم الله يا سيدنا. الله يفتح عليك يا شيخ عبد الباسط. الله يزيدك. الله يزيدك من نعيم الله. الله يزيدك من فضله. الله يطول لك. الله أكبر. وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. الله يفتح عليك يا شيخ عبد الباسط. الله يكرمك. الله يطول لنا عمرك. الله يزيدك من نعيم الله. صلى على حضرة النبي. الله يزيدك من نعيم الله يا سيدنا. الله يبارك فيك. ما شاء الله. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. عليه الصلاة والسلام. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. الفاتحة.